60 درهم، 175 برومو ديال هدى شيك. حرتي اختي بالجلابه ديال العيد، من وراء هذا الفيديو هذا ما غتبقايش حيره، بقاي معايا حتى الاخر، غادي نوريك تويبات مختلفين و des promos خطيرين. سلام بنات، ça va؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير، ومبروك عواشركم encore une fois. المهم بنات، اليوم جينا عند Diamant Tissu، كاين في حي الفرح. بقوا معايا في الاخر ديال الفيديو، غنخلي لكم localisation. جبت لكم بنات، بالنسبة للبنات اللي بغاو الجلابه بياسه، جبت لكم deux pièces، وجبت لكم aussi بالنسبة للكاينين اللي كيبغيو على حساب قفيطنات. المهم بقاو معايا بنات، انا غادي نعطيكم التويبات اللي كاينين وحتى les prix معاهم. Alors بنات، اول تويب غنقدم لكم هو الكريب كوريا. شوفوا لي بنات les couleurs، كاع les couleurs كاينين، اي حاجة بغيتي في الالوان غتلقايها عند Diamant Tissu. ها هما واللي جبت لكم زوين. كيف ما كتعرفوا كريب كوريا راه كيدير ما بين كل واحد اش كيدير له، كاين اللي كيدير له 200 درهم، كاين اللي كيدير له 230، ولكن عند Diamant Tissu عطى لكم des promos اللي زوينين. مترو 50 في العرض على 52 بنات ب 175 عند Diamant Tissu، ما غتلقاو هاد الثمن حتى شي عند شي واحد اخر. شوفوا لي بنات الالوان، ها هما اللوينات ديالو كاملين، اي وحده كيف ما كنتي بيضة كنتي سمراء غتلقاي لي اللوينات ديالك المناسبين باش ديري لي جليليبه ديال العيد. بنات جبت لكم هنايا deux pièces بالنسبة للبنات اللي كيبغيو ليا deux pièces. كيف ما كتشوفوا معايا كريب كوريا، عندنا crêpe imprimé كيف ما كتشوفوا بنات، شي حاجة qualité made in Italy، هاهي مطبوعة فيه، حاجة غزاله فنون، لوينات غزالين. ها هما اللوينات الاخرين ديالو بنات، شوفوا معايا، ها هما كلهم اللوينات ديالو كاملين. هادو قرب معايا هنايا، ها هما شوفوا بنات بالنسبة اللي كيبغيو nude، ها هو شوفوا لي هاد اللوين، كاينين اللوينات رائعين، كاين ال marron chocolat، كاينين اللوينات بزاف. ها هما هنا، شوف هنا هادو، شت هادو هنا، هادو كاملين deux pièces بالنسبة للبنات اللي كيبغيو جلابه deux pièces ديال العيد، شي حاجة qualité made in Italy. و le prix بنات deux pièces 350، ما غتلقايش هاد الهوته في شي بلاصة اخرى من غير Diamant Tissu. OK بنات، ندوزو لتويب اخر. Oui بنات، جبت لكم ثالث توب اللي هو كريب كادي. شوفوا لي بنات الزاز والفن ديال هاد التويب هذا. بالنسبة للبنات اللي كيبغيو ليا البرشمان راه كيجي فيه غزال، تخدميه ليا اللون في اللون، تخدميه ليا باللون dégradé، غزاله بنات. شوفوا كي داير فنون. كاينه بنات بال copeau، كاين بالمتر اللي بغيتي، كاين بالمتر وكاين بالتفصيله. التفصيله كتبقى متر ونص على 2.5، كتبقى ب 200 درهم. وكاين هذا بالمترو، اللي بغات المترو اللي بغات تفصيله، كلشي كاين. بقاو معايا، هما les couleurs اللي فيه هادو كاملين les couleurs. بالنسبة للعمرة الحج، بالنسبة للعريسات ما نسيناهمش، كاينين les couleurs مفتوحين، ها هو المسكي وكاين هذا الباج، كاينين اللوينات بنات رائعين اللي خارجين aussi tendance. كاين هذا ها هو خارج tendance، كاين ال marron chocolat ها هو كاين. البنات اللوينات كاملين كاينين، ها هما d'autres couleurs. شوفوا لي اللوينات بنات رائعين، شوفوا لي هذا ال vert اللي خارج olive، اللوينات كاملين. اي وحده بغات تخدم ليا شي حاجة بالبرشمان، شي حاجة باليد، واخا بالماكينه بالطرز، تجيها غزاله، تجي فنونه جلابه غزاله. Oui بنات، جبت لكم الهوته ديال اليوم، جبت لكم la promo الواعره ديال اليوم. شوفوا لي بنات l'organza خطيرة اللي غنية عن التعريف، اللي معروف le prix ديالها 120 130 على حسب، كيبقى داك الفرق ديال 10 دراهم، ولكن مع Diamant Tissu دايرة لكم واحد ال solde ديال الهبال، solde خطير اللي هو 60 درهم بنات، 60 درهم، وكاع les couleurs تقريبا اللي تبغي اي وحده غتلقاهم. فنه بنات تقدري تلبسيه ليا مع crêpe de soie، crêpe روزا، وهو ديريه ليا حبيبتي من الفوق. ولا ديريه تلبسيه ليا مع الجليليبه، كيجي خطير. شوفوا بنات كيفاش داير، شوفوا اللمعة ديالو، راه شي حاجه. شوفوا بنات، شوفوا، يعني شي حاجة فنه. ها هما اللوينات ديالو، اجي معايا نشوفوا اللوينات. ها هما les couleurs ديالو بنات اللي كيجيو في القفطان هما هادو. شوفوا لا بنات المسكي، شوفوا لي ال gris، شوفوا لي هاد ال mauve clair، شوفوا لي البوردو، جمال ديال البوردو، شوفوا لي هاد الخديده. البنات اللوينات خطيرين. وطبعا كاين le noir اللي la plupart البنات كيبغيو ليا ال noir، كاين هاد المسكي. شوفوا بنات كاين لوينات top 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 top، كاينين فنين كاع اللوينات اللي بغيتيهم ديال القفطان راه كاينين، وتلبسيهم لي aussi مع الجلاب بالنسبة للعيد. بنات شوفوا معايا هاد ال drap double face بنات، خيطتيه ليه لا هنا ولا لهنا كيبقى غزال فن طايح ليا. شوفوا ليا بنات، شوفوا la tombée ديالو كيفاش دايرة، راه خطيرة بنات. يجي قميص، يجي جلابه، top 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 top. هذا crêpe drap deux faces بنات. شوفوا لي اللوينات ديالو كيفاش كيجيو ناصعين، كيجيو غزالين فنيونين، فيهم les couleurs حتى هو. والثمن بنات، الثمن اليوم جبت لكم اثمنه فنه وتويبات de qualité، شي حاجة فنه اللي ما تحبب ما تمزق. يعني شوفي لبستي ليا وانتي فرحانة ومطمئنه، ودوزي ليا العيد ان شاء الله ورمضان بخير وعلى خير. كيبقى بنات 200 درهم، 200 غتاخدي ليا متر ونص على 2.5. شوفوا لي بنات الالوان ديالو، ها شوفوا لي بنات، شوفوا اللوينات هادو كلهم اللوينات ديال drap double face، drap de soie. كاين ستيك في الاخر تخيطيهم لي كيف ما ديما كنقول لك، سوا تبغي على حسب الذوق ديالك تخيطيهم ليا اللون في اللون، تخيطيه تدخلي ليه في شي لوين اخر، يليق جلابه، يليق قميص، كيمونو، اللي لبستيه غيجي زوين واللي فصلتي عليها غيجي فنيون. نوريهم كاع اللوينات اللي كاينين. drap double face 200 درهم راه ما كايناش، ودايرين لكم Diamond Tissus des promos خطيرين بنات. غير اللي ما بغاتش تاخذ ليا الثوب وتخيط ليا جديدة ولا قميص في هذا العيد هذا، شي حاجة top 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 بنات. شوفوا ليا الكادي وريتو لكم قبيلة. كاينين تويبات اخرين انا وريتكم دابا غير على حساب تويبات اللي تقدري تخيطي ليا دابا في رمضان. غادي نشوفوا مازال المبره، ها هي غنشوفوا المبره بنات، راه top غزاله. شوفي لي بنات كيفاش كتجي فنيونه، مبره حرير ايطالي حتى هي made in Italy بنات، la tombée غزالين. شوفوا معايا المبره، غنوريكم غير اللي كاين هنا لتحت. اجي شوف معايا، شوفوا لي بنات الساس، شوفوا لي مبره كيفاش دايرة، made in Italy، مبره غزاله فنه يا اختي. شوفوا بنات اللوينات، شوفوا لي الجمال ديال blanc cassé، العريسات، الناس اللي العيالات اللي يمشيو ليا للعمرة. كي جاتني بنات، جاتني غزاله ياك. شوفوا لي d'autres couleurs، هاد vert olive كيجي غزال فنيون top. وبقاو معايا انا غادي نطلعوا الفوق ونوريكم الكماله ديال المبره. oui بنات كيف ما قلت لكم راه طلعت الفوق، عندهم الفوق والتحت عند Diamond Tissus. هبطت لكم المبرات باش تشوفوهم مزيان هنا les couleurs. بنات شوفوا معايا المبره الفن، شوفوا la tombée بنات، شي حاجة غزاله. شوفوا لي كيفاش دايرة، راه made in Italy، مبره حرير. شوفوا لي بنات هاد المسكي، ديما كنقول لكم بالنسبة للعريسات، الناس ديال العمرة راه كتجي فنه. شوفوا لي بنات اللي بغات المتر، اللي بغات الكوبو 500 درهم. شوفوا بنات la tombée، شوفوا معايا الزاز، شوف معايا شي حاجة غزاله فنه. شوفوا معايا بنات اللوينات، bleu roi لوينات. شوف بنات اللوان كلشي قدامكم، ها مبره حرير غزاله، كاينه التفصيله، كاين المتر اللي بغيتو. بنات، فاش تجيو عند Diamant Tissu، هذه برومو ديال هدى شيك، جيو عنده قولوا له جينا من طرف هدى شيك، غيخلي لكم التويبات بهاد الاثمنه. كيف ما قلت لكم، كاين برومو في crêpe de soie، كاين كريب، كاين في البرومو في كريب كادي، وكاين برومو في l'organza. هي هذه اللي كيف ما قلت لكم في الاول 120، كتبقى لكم مع هدى شيك غير ب 60 درهم. كريب كوريا كيكون ب 230، 220، مع هدى شيك متر ونص على 2 متر ونص ب 175 فقط. غتخيطي ليا جلابه بكريب كوريا ب 175، ما غتلقايش هاد البرومو عند شي واحد اخر من Diamant Tissu من غيره وهدى شيك. OK، حتى ال crêpe كوريا مع crêpe de soie imprimé وريتو لكم قبيله، deux pièces بنات، شي حاجة top. ماشي غير عروسه بوحده اللي تلبسها، اي وحده بغات تفرح في راسها في هذا العيد تخدم ليا deux pièces. كاينين لوينات رائعين، هانتوما كيف ما كتشوفوا معايا عند Diamant Tissu. اي وحده جات، برومو ديال هدى شيك، غتاخذ ليا deux pièces بنات، deux pièces والعبار وافي، ماشي 2 متر و30 ولا 2 متر و20، عندك مترو و50 على 2 متر و50 فقط ب 350 درهم. اي وحده بغات تجي تاخذ ليا deux pièces، تجي تولي هدى شيك، من طرف هدى شيك، promo وال solde ديال هدى شيك، تجي تاخذ ليا وتلبس ليا وتفركس ليا في هذا العيد هذا، وتلبس ليا مع راساتها وتفركس. بنات المتتبعين ديالي، كيف العادة كملنا la vidéo عند Diamant Tissu. الاخ محمد. مرحبا اختي. الله يبارك فيك خويا، الله يطول لي عمرك. المتابعين ديالك. الله يحفظك لينا، الله يطول لنا عمرك. Alors بنات، اي حاجة بغيتوها ان شاء الله راه في المحل ديال Diamant Tissu. عطيتكم les promos، les soldes اللي كاينين ان شاء الله بالنسبة للعيد. اي وحده بغات شي حاجة تجي عند خويا محمد، Diamant Tissu طبعا في حي الفرح. انا غنخلي لكم localisation. بالنسبة هاد les promotions راه بالمناسبة ديال ربي يحفظك ليا، ربي يحفظك ليا، الله يطول لي عمرك خويا محمد. المتابعين ديالك. الله يحفظك ليا، الله يطول لي عمرك خويا. Donc بنات، اي حاجة بغيتوها مرحبا بكم، المحل محلكم، جيو عند الاخ محمد، Diamant Tissu، مرحبا بكم. ما قلتيش لهم واش.